البنات، هاد زوج مكونات خطيرين للكحة عند الاطفال الكبار الصغار. وصفة خطيرة، غير خليكم معايا باش نعطيكم الوصفة. انا الصراحة ما كنتش غادا نصورها معكم حتى لاخر لحظة غنصورها معكم. غير خليكم معايا، ما تبخليش عليا اختي من لايك الفيديو، اشتركي باش يوصلك الجديد. وندوزو دابا على بركة الله المكونات وطريقة الاستعمال. البنات هانتوما هنا راه والله العظيم، يعني الصراحه هاد الوصفه ما كنتش باغا يعني كنت ديرها عادي، والله الا كنت ديرها عادي لبنتي حتى لاخر لحظه، وقلت علاش ما نشاركهاش مع الاخوات حتى هما يستافدوا. هانتوما سمعوا، راه بنتي راه كتكحوب. في الصراحه بهاد الوصفه ما كناخذ ليها لا سيرو ولا حتى شي حاجه. غير خليكم معايا باش تشوفوا. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا هنايا الحلبه والثومه، هذيك الثومه يعني راه ما نعطيهاش لها كامله. غير خليكم معايا باش تشوفوا معايا اشنو غندير بها. انا نجيب غير شي معلقه. المهم غناخذ هنايا، ناخذ لها غير هاد جوج حبات ديال الثومه. غنحيد لها هاد القشره. زوينه بزاف البنات هاد الوصفه، غير خليكم معايا. وغنزيد عليها، هانتوما بنتي راه كتكحب، غنزيد عليها شويه سنيده. راكم عارفين الوليدات الصغار، انا بنتي عندها 4 سنين، يعني ما كيبغوش بحال هكا بحال هاد الوصفات، وفي نفس الوقت يعني على حساب طونسيو بزاف الحوايج. بالنسبه للكبار ولا الصغار ديروها بنفس هاد الطريقه. هانتوما غنضيف لها شويه ديال سنيده، وغنضيف ليها زيت الزيتون. هانتوما البنات، صراحه زيت الزيتون غنضيف فيها لا واحد شويه، غنضيف فيها شويه نسخنها عاد فاش غنخويها على هاد الثومه. خليكم معايا. عرفتي الثومه ها هي انا كنصايبها لك. هادي هي. الصراحه ما كنتش غنشاركها معكم، قلت علاش يعني هذا الوقت راه كلشي مريض وزوينه. غنعطيكم حتى الطريقه الاخرى. ما بدي الثومه. يعني راها زوينه بالاخص، يعني هما ما كيبغوهاش لينا حلوه، ما كيبغوهاش لينا يعني غير الثومه والزيت، ولكن ملي كتضيفوا ليها المهم انا ملي كيكون عندي سكر ثقيل، سكر كلاصي كنضيفو. ما عنديش دابا، عندي غير سنيده هي اللي درتها. صافي هانتوما، صافي هنايا راه هي عندي واجده. هي راه من الاحسن البنات تعطوها ليهم في الصباح قبل الفطور ولا في الليل من يبغوا ينعسوا، غير ياكلوها وينعسوا. صافي دابا انا غندوز باش نعطيها ليها. صافي. وبالنسبه هانتوما بالنسبه لهاد الحلبه راها زوينه بزاف البنات. غنحيد منها هادي، نحيد منها هادي. يعني بالنسبه للثومه البنات انا ما غنعطيهاش لها دابا، يعني ما يمكنش لي غنعطيها جوج وصفات في مره، يعني حتى العشيه بحال هكا. يعني حتى العشيه دابا راه الجوج، حتى العشيه ونعطيها ليها، نزيد فيها الماء ونعطيها. يعني كتشرب الماء بالحلبه ديالو، راه دقه ببطله، راه زوينه بزاف هاد الحلبه. بالاخص الحلبه، شتي الحلبه واعره الكحبه بالنسبه للكبار والصغار. وكيف قلت لكم، يا اما قبل الفطور في الصباح على الريق، يا اما ملي تبغيو تنعسوا. صافي دابا انا هذه ما غنعطيهاش ليها، غنخليها حتى الليل ان شاء الله ملي تبغي تنعس وغنعطيها ليها. انا غير درت معاها، علاش انا صايبتها دابا حضرتها دابا، حيت يعني بغيت حتى ديك الثومه، يعني حيت الثومه سلقتها، بغيت حتى ديك المكونات ديالها يطلقوا لي هنايا مع الحلبه. داكشي علاش. صافي هذيك قلت لكم. ومني غنبغي نعطيها ليها غنعطيها لها سخونه، يعني ماشي سخونه بزاف، المهم تكون دافيه باش كتسخن لها الصدر ديالها. صافي غنحيدها دابا. وبالنسبه للطريقه الاخرى اللي قلت لكم ديال هذا ديال الثومه، كتاخذوا بحال هكا. صبروا البنات، وكنعتذر على الصداع. هانتوما بالنسبه للثومه تكون البنات حمراء. بالنسبه للوصفه الاخرى انا غنصايبها دابا، غدا غير نسالي دابا، بغا نعطي لبنتي هاد الثومه وغنرجع باش غنصايبها. المهم غنقول لكم اشنو غندير.
غناخد خدي تقريبا بحال هكا نصف من هاد، ولا خدي وحده وصافي غتشديها غتنقيها ياك. هانتوما بلاتي نوريك، واخا انا قلت لكم حيت ما موجداش هاد الوصول ما كنتش غنصايبها، يعني ما كنتش غنصورها، ولكن قلت علاش ما نشاركهاش معاكم. هانتوما نقيها صافي. هانتوما البنات انا راه عندي نقي، عندي هاد البلاصه نقيه. هانتوما بحال هكا وتاخذوا. المهم انا غادي نديرو نجيب عندي واحد القرعه ديال الزاج بالغطا ديالها وغنديرها فيها، وغنزيد عليها معلقه كبيره ديال سكر كلاصي، وغنزيد كاس ديال العنبه ديال زيت الزيتون صافي. وغنسد عليها. هانتوما راه عندي قريعه بحال هذه، عندي بحال هذه ها هي ديال العطريه. هانتوما غنديرها فيها، عندي وحده خاويه بحال غنديرها فيها صافي. وغندير زيت الزيتون وغندير معلقه ديال السكر الثقيل، سكر كلاصي صافي. وغنسد عليها وغنخليها، ما غنعطيهاش لها هذيك الساعه صافي. كيف قلت لكم البنات صافي ما نعطيهاش لها اليوم، غنخليها تقريبا شي اسبوع او اكثر. هي راه ما كتخسر ما والو، خليوها باش كتطلق دوك الفوائد ديالها، كتطلقهم في الزيت ومن بعد كتبداو تعطيهم. بالنسبه لهاد الوصفات اللي عطيتكم اليوم ديال الثومه، هاد الثومه اللي سلقت مع سنيده والزيت الاولى، هذه اللي قلت لكم غنعطيها لها دابا، وديال الحلبه، وهذه راه يستعملوها الكبار والصغار صافي. كيف قلت لكم صافي. وغنسد عليها ونخليها مده اسبوع او اكثر حتى تطلق مزيان. وهذيك الساعه نبدا بحال هكا في الصباح نعطيها معلقه، وفي الليل تعطيها معلقه، واخا تكون مثلا يعني ما مريضاش، يعني كتحميهم من هاد يعني راكم عارفين في هذا الفصل يعني راه الله يشافي الجميع كلشي كيكون مريض صافي. وتاخذوها حتى نتوما راه كتحمي من بزاف ديال الامراض صافي البنات. ونخليكم هاد الساعه. المهم الوصفه ديالي هي هذه كيف قلت لكم، انا ما كنتش غنشاركها غير حتى لاخر لحظه صورتها معكم. وهنا غيكون تسالى لا فيديو ديالي. نخليكم البنات هاد الساعه وما تبخلوش عليا من لايك الفيديو واشتركوا باش يوصلكم الجديد. ونخليكم الى فيديو قادم بحول الله، مع السلامه. نتوما البنات هذيك بالنسبه راني نسيت ما قلتش لكم، هنايا بالنسبه لهذيك الثومه دوك جوج حبات راه حنت كبار، هذوك جوج فصوص ديال الثوم راه هما كبار، عطيتها غير معلقه. هانتوما غير معلقه راه كافيه، ما تبقوش تكتسوا. هانتوما عطيتها معلقه واحده صافي، عطيتها معلقه واحده. هانتوما صافي بارك عليها. ودابا بقات لها هذه معلقه، يعني حتى لشي ونعطيها هاد المعلقه اللي بقات. يعني اي حاجه ما خاصناش نكثروا ما قالك كيف كنقولوا، قالك الشيء لا زاد عن حدين قلب الى ضده. من الاحسن ان يعني ناخذ غير الكميه ما تكونش كثيره، راه اي حاجه عندها العبار ديالها.